السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو عن فلاشات الأو ام ام سي، طريقة قراءة الفلاشات الأو ام ام سي في التلفزيونات السمارت. مثلا لدينا هنا بوردة تلفزيون ال جي سمارت، هذه الفلاشات الأو ام ام سي الخاصة بها. لدينا هنا بوردة تلفزيون آخر، مثلا هنا لدينا تلفاز سامسونج، هذه هي فلاشة الأو ام ام سي الخاص بها. لدينا نوع آخر أو تلفاز آخر، هذه هي الفلاشات ام ام سي الخاصة بها. اذا هاد الفلاشات او ام ام سي يعني يوجد العديد والكثير من الانواع، وتوجد بمختلف الاحجام والماركات. مثلا لدينا هنا فلاشات ال جي، هذه ام ام سي، فبالمقارنه مع تلفاز سامسونج فهي مختلفه. لاحظوا تلفاز سامسونج فهي اصغر حجم، وايضا حتى في الشكل مختلفه. هذه شكلها يعني مستطيل، هذه شكلها مربع. وايضا الفلاشة الاخرى لاحظوا هذه شكلها مربع ولكنها اصغر حجما من تلفاز ال جي، ومختلفه عن تلفاز هذه لتلفاز سامسونج. اذا ما اود ان اقوله هو يوجد العديد والكثير من الماركات لفلاشات الاو ام ام سي. وطريقة قراءة هذه الفلاشة أصدقائي، في حالة إن كان مشكل يعني في سوفت التلفزيون، من الضروري علينا يعني تعبئة هذه الفلاشة أو إدخال فيها السوفت وير الخاص بالتلفاز. وهذه العملية بطبيعة الحال تتم عن طريق أو بواسطة مبرمجة. أنا سوف أستعمل هذه المبرمجة الجميلة RT 809F. إذا يوجد طريقتان لقراءة هذه الفلاشة. الطريقة الأولى وهي عن طريق الجيتاغ، وهي بتلحيم هذه الأسلاك يعني ولكن علينا مسبقا أن نكون عارفين يعني مكان تلحيم هذه الأسلاك في البوردة. نلحم هذه الأسلاك ونركب المبرمجة ونقوم بقراءة الفلاشة. هذه العملية تسمى بالجيتاغ. وتوجد طريقة أخرى وهي عن طريق يعني إزالة الفلاشة من مكانها وتركيبها في سوكيت خاص بها. مثلا هذا السوكيت الخاص بالفلاشات الاو ام ام سي، هذا السوكيت فهو صالح لنوعان من فلاشات الاو ام ام سي. الاولى هي بي جي اي 169 والثانيه هي بي جي اي 153. علينا بازاله الفلاشه، وضعها هنا وتركيب السوكيت في المبرمجه على هذا الشكل، ومن ثم نقوم بقراءتها في يعني بواسطة الحاسوب. هذه العملية أصدقائي إزالة الفلاشة وتركيبها فهي عملية متعبة نوعا ما، وتحتاج إلى خبرة ودقة في هذا الموضوع، بحيث عندما نقوم بإزالة الفلاشة ووضعها في السوكيت عند الانتهاء يجب تركيبها مجددا في البوردة. وهذه العملية أو هذه المرحلة فهي المتعبة وتحتاج إلى معدات ومهارة في هذا الموضوع. وايضا حتى السوكيت فهو لا يتماشى مع جميع الفلاشات الاو ام ام سي. هذا السوكيت للاشاره فهو غالي الثمن، فكل فلاشه علينا بسوكيت خاص بها، وهذه العمليه فهي مكلفه ومتعبه. العمليه السهله هي عن طريق الجيتاغ، ولكن سهله ولكن صعبه في نفس الوقت. صعبه بحيث علينا تحديد الأماكن التي سوف نركب فيها هذه الأسلاك في البوردة، ولتحديد هذه النقاط أو الإشارات التي سوف نلحم مع هذه الأسلاك نحتاج إلى مخطط التلفاز، أو نستعين مثلا يكون شخص جزاه الله خيرا يكون يعرف هذه النقاط أو هذه الإشارات أين موجودة في البوردة وينشرها مع الناس أو في المواقع وفي المنتديات إلى آخره. إذن في هذا الفيديو سوف أشارك معكم طريقة عمل الجيتاغ، يعني قراءة هذه الفلاشة عن طريق الجيتاغ، وهي بتلحيم هذه الأسلاك يعني في مكانها الصحيح في البوردة. وهذه الأسلاك هي كالآتي. أنا لقد كتبتها هنا في هذه الورقة. مثلا لدينا هنا السلك اللون الأصفر فهو الخاص بالفي سي سي. الفي سي سي هي لتغذية الفلاشة. والأسود فهو جي ان دي الأرضي. الأبيض هو سي ال كا. الأخضر دي او. البنفسجي هو سي ام دي. الأحمر هو الفي سي سي
ك. علينا بمعرفة هذه الإشارات لكي نركب الأسلاك كما قلت. فالفي سي سي والجي ان دي فمن السهل أن نعرفهم. مثلا الجي ان دي فهو الأرضي للبوردة، الفي سي سي فهو مكان يعني تغذية الفلاشة. مثلا لو دققنا هنا سوف نجد مكتفة، هذه المكتفة فهي خاصة بتنعيم الجهد التي تتغذى عليه هذه الفلاشة. إذن هذه المكتفة هي الفي سي سي، فسهل جدا أن نحدد الفي سي سي والأرضي. ولكن السي ال كا والدي او والسي ام دي وهما المهمين فيصعب تحديدهم إلا مع وجود مخطط أو بالاستعانة مع يعني يكون مسبقا شخص اجتهد من الأشخاص المهندسين في هذا الميدان، يكون قد اجتهد وعرف النقاط وشاركها مع الأصدقاء. إذن على بركة الله سوف ألحم هذه الأسلاك في هذه البوردة. سوف أشرح على هذه البوردة الخاصة بالتلفزيون LG لأنني أعرف مسبقا أين سألحم هذه الأسلاك. إذن تابعوا. الآن يا أصدقائي سوف أبدأ بتلحيم الأسلاك، وسوف أستعين بهذه الصورة هذه التي تظهر أمامكم في الشاشة. سوف أستعملها كدليل لتلحيم الأسلاك كل سلك في مكانه الصحيح. أولا سوف أبدأ بتلحيم أسلاك التغذية. سوف ألحم السلك الأسود فهو الخاص بالأرضي، إذن كما هو مكتوب هنا الأسود سوف ألحمه في أرضي أو سالب البوردة. نأخذ هذا السلك ونلحمه هنا في هذه المكتفة. طبعا هذه المكتفة فهي متصلة مع السالب والموجب. إذن السالب ها هو، الموجب هو الفي سي سي هو الأصفر. سوف نضعه هنا في المكتفة هو أيضا. إذن على هذا الشكل. ومن بعدها نلحم السلك المجاور له. إذن كما تلاحظون مكتوب هنا يعني سي ال كا. هذا البين هنا هو النقطة هذه بالضبط، هذه هي سي ال كا كما هو مكتوب في الصورة، كما هو موضح في الصورة. إذن هذا هو السي ال كا. السي ال كا كما قلنا اللون هو السي ال كا هو اللون أبيض. إذن اللون الأبيض أو السلك الأبيض سوف ألحمه هنا. إذن سألحمه في هذه النقطة الصغيرة. هذه المسائل فهي دقيقة فلتركيب هذه الأسلاك ضروري أن تكون هناك مكبرة أو ميكروسكوب. إذن على هذا الشكل سأحاول إبعاده قليلا عن الأصفر. إذن هكذا. الآن ننتقل إلى السلك الموالي أو الإشارة الموالية. إذن مجاور لها سي ال كا مجاور له سي ام دي، والسي ام دي هنا في هذه الأسلاك سي ام دي هو البنفسجي. إذن البنفسجي سوف نوصله مباشرة في مكان السي ام دي البنفسجي. إذن سنلحمه هنا في هذه المقاومة هذه. أعتذر هذا أزرق. سوف ألحم البنفسجي. إذن لنكن حريصين حتى نضع كل سلك في مكانه الصحيح. إذن هكذا كما تلاحظون الآن البنفسجي ملحوم في مكانه الصحيح. إذن بقى لنا الدي او لنرى هنا. الدي او هو الأخضر. إذن الأخضر سوف نلحمه في هذه المقاومة هنا، هذه 1 2 3 4، هذه الرابعة كما هو مكتوب أو مبين في الصورة. إذن هنا سوف نلحم الأخضر دي او.
الشكل. إذا لقد تم تركيب جميع الأسلاك المهمة، وقبل قراءة الفلاشة علينا بعمل خطوة مهمة، وهي بفصل الفلاشة عن المصدر تغذيتها الرئيسي. مصدر تغذية الفلاشة الرئيسي في هذه البوردة هو هذا، سوف أقرب إليه الميكروسكوب. هو هذا الاي سي، هذا المحول دي سي تو دي سي، فهو المسؤول عن إخراج يعني 3.3 فولت لتغذية الفلاشة. هذا إن قمنا بالقياس، لدي هنا مالتيمتر، إذ قمنا بقياسها سوف نجدها بأن متصلة، أو هي المصدر التغذية للفلاشة. إذن هنا أعتذر، لقد عملت زوم على الاي سي الخطأ. إذن هذا هو بالضبط، هذا المسؤول عن 3.3 فولت لتغذية الفلاشة، فهو متصل مباشرة مع الفلاشة. إذن كما تلاحظون هذا هو. علينا بفصل الفلاشة عن هذا الاي سي، لأن لو أبقيناه سوف يعطينا في البرنامج خطأ حمل زائد على المبرمجة، لأن المبرمجة لديها حتى هي في داخلها مصدر تغذية الفلاشة. فلو كانت الفلاشة متصلة مع المصدر التغذية، فكما قلنا البرنامج يعطيني خطأ هو حمل زائد. إذا لفصل الفلاشة عن المصدر التغذية الرئيسي سوف نقوم بإزالة هذا عبارة كجامبر، هذا موصل للكهرباء. إذ قمنا بقياسه هكذا سوف يعطيني جرس، فهو كالفيوز، لاحظوا، فهو متصل مع مصدر تغذية الفلاشة. إذن بإزالتنا لهذا الجامبر هذا نكون قد فصلنا الفلاشة عن المصدر التغذية الرئيسي. إذن لنقوم بإزالة هذا الجامبر هذا على هذا الشكل. إذن على هذا الشكل كما تلاحظون. الآن كما قلنا لقد تم فصل الفلاشة. لنقوم بالقياس مجددا، لاحظوا. إذن هذا الأصفر هو الفي سي سي، لنقوم بقياسه مع هذا، لاحظوا لا يعطي جرس. ولاحظوا من هنا إلى هذا الجامبر لاحظوا يعطي اتصال مباشر. أتمنى أن تفهموا هذه المسألة أصدقائي. إذن لقراءة الفلاشة وجب علينا فصلها عن مصدر التغذية الرئيسي لكي لا يعطينا البرنامج رسالة الخطأ، وهي حمل زائد على المبرمجة. الآن سوف نقوم بتوصيل المبرمجة مع الحاسوب. أنا عندي فوضى الآن أمامي. إذا نبعد هذا المالتيمتر هنا، نأتي بكابل اليو اس بي ونقوم بتوصيله مع المبرمجة على هذا الشكل. جيد. الآن سوف نأخذ، إذن هذه الصورة لا لازمة لنا بها الآن. إذن نشغل إذن أعتذر أصدقائي. إذن الآن نأخذ البرنامج، ولن سوف إذن لا مشكلة. سوف نأخذ، أعتذر على هذه الفوضى. إذا نأخذ برنامج المبرمجة، ها هو
إذا كما تلاحظون المبرمجة فهي متصلة الآن مع الحاسوب، مع البرنامج بشكل جيد. نضغط على هذه الخاصية هذه وثم نختار هذه الخاصية هذه OMMC SPI و3.3 فولت. نضغط OK. الآن إذا أردنا يعني استخراج نسخة من الفلاشة نقوم بالضغط على هذه الخاصية هذه. إذا كما تلاحظون هنا أعطاني الآن يعني البرنامج لقد تعرف على الفلاشة، وهي من نوع توشيبا هذا، وسعتها 3776 ميجا بايت، أي 3 جيجا بايت و776 ميجا بايت. إذا نأخذ يعني نختار دوسي أو نقوم بحفظ فيه هذا النسخة من هذه الفلاشة. إذا كما تلاحظون الآن بدأ البرنامج يعني في أخذ نسخة من الفلاشة. إذا ننتظر حين أن ينتهي. والمهم هذه الطريقة أصدقائي. إن أردنا مثلا إدخال ملف آخر في الفلاشة نقوم بالضغط على هذه الخاصية. المهم حتى ينتهي الآن البرنامج وسوف أريكم المراحل الأخرى. إذا ننتظر قليلا. وللإشارة عندما نقوم بقراءة الفلاشة بهذا السوكت، بالسوكت الخاص بها، عندما نقوم بإزالتها من مكانها ووضعها في السوكت، العملية تتم بسرعة عن هذه العملية، عملية جيتاغ. فهمتم؟ إذن أصدقائي ننتقل لحين أن ينتهي البرنامج. الآن أصدقائي لقد انتهى البرنامج، لقد تم أخذ نسخة من الفلاشة بشكل صحيح. لاحظوا لا أخطاء لا مشكلة. إذن ها هي الآن نسخة من فلاشة التلفاز، تلفزيون LG. إذن لو أردنا مثلا إدخال سوفت وير في الفلاشة نقوم بالضغط على هذه الخاصية هذه. ولكن قبلها يا أصدقائي أعتذر، قبلها نقوم بإيراز يعني فرمطة الفلاشة، مسحها، نقوم بمسحها مسح تام على هذا الشكل، ومن ثم نضغط على هذه الخاصية هذه. لاحظوا الآن ندخل يعني السوفت وير الخاص بهذا الجهاز. إذن على هذا الشكل. إذن كما تلاحظون الآن تتم عملية يعني إدخال سوفت وير في الفلاشة. العملية جد سهلة، ما عليكم سوى التوفر على مبرمجة خاصة لهذا الأمر، وأيضا عليكم بمعرفة النقاط التي تلحمون عليها يعني الأسلاك في البوردة. فهذا كل ما في الأمر. وفي فيديو إن شاء الله آخر سوف أعطيكم يعني طريقة البحث عن البينات المناسبة يعني في البوردة لنلحم عليها أسلاك الجيتاغ. فنخصص حلقة أخرى في هذا الموضوع. إذا أصدقائي نأتي إلى نهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل، مع السلامة.